ناس طنجه، اليوم جينا نشاركوكم هذه الفرحة الاستثنائية بمناسبة افتتاح بوتيك ماجيستي. مرحبا بكم عندنا. هذا البوتيك اللي كيتميز بتوفر على اخر الصيحات في الموضة والازياء والعطور. هذا البوتيك اللي جاي يلبي الرغبات والاذواق ديال جميع ساكنة مدينة طنجه. اجيو عندنا، مرحبا بكم. شارع المملكة العربية السعوديه، طريق مرجان وطريق فندق اهلا. مرحبا بكم. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. فكيف ما كتشوفوا ان بوتيك ماجيستي هو لوحة فنيه، هو واحد المساحة اللي كتوفر الناس ديال طنجه الذواقين مختلف انواع الاحذية والملابس الرجاليه. ماجيستي هو واحد الصرح من الموضة العالميه. ماجيستي جا باش يرضي الاذواق ديالكم، جا باش يعطيكم نظره اخرى على الاناقة، على الموضة، على الازياء، على اخر الصيحات ديال الموضة والازياء وكذلك العطور. مرحبا بكم عند سي خالد، بوتيك ماجيستي. Can't lie, it's just real life. I'm talking the talk, but you my flashlight. You're getting me through the night. 'Cause you're my flashlight. You're my flashlight. You're my flashlight. Oh. I say the travel's long, but it's a mountain top. I'm not afraid when the rain. غني عن التعريف، انسان ديال ال domaine وانسان ديال الماركه. محل تبارك الله في المستوى، في الموقع ولا في التجهيزات اخر ما كاين، وتبارك الله منتوجات رائعة يعني في المستوى، يعني شي حاجة de haute gamme، la première choix. Talking the talk, but you're my flashlight. You're getting me through the night. So my heart when you're shining in my eyes. Can't lie, it's a sweet light. I'm stuck in a dark, but you're my flashlight. You're getting me. بحال هاد المحلات كيخصونا في طنجة، والسي خالد تبارك الله عليه هاد الشيء زويون وفي المستوى، ونتمناو ليه ان شاء الله التوفيق والتيسير. والسي خالد انسان اللي كنعرفو كشخص، كانسان، انسان طيب، انسان ولد العائله، انسان خلوق، انسان كريم، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يوفقه في هذا المحل ديالو ويجيب ليه التيسير. Flashlight. You're getting me through the night. Stop my heart when you're shining in my eyes. Can't lie. Donc اول حاجة كنشكروا قناة طنجه الكبرى اللي جات عندنا في الافتتاح ديال المحل ديالنا الجديد في مدينة طنجه، اللي كنبيعوا فيه luxury fashion ديال الرجال، والحمد لله معروفين والسلعه ديالنا معروفة وكل شيء عارفنا شنو كنبيعوا ان شاء الله في المغرب كامل وفي الشمال، والسلعه ديالنا الحمد لله غنية عن التعريف.